اهلا بحضراتكم في قناه تعلم في دقايق. اذا لسه ما عملتوش سبسكرايب ولايك للقناه من فضلكم اعملوا ده. النهارده احنا بنكمل على الفيديو اللي فات اللي هو كان بيتكلم عن الفرق ما بين ديسيبلين وموتيفيشن. ولو تفتكروا في اخر الفيديو قلت لكم هنتكلم بعد كده على ازاي ان احنا نقدر نعلي من موضوع الديسيبلين او السيلف ديسيبلين او اللي احنا بنسميه الانضباط الذاتي. وهحكي لكم كده في البدايه عن قصه لطيفه انا كنت عشتها. الحقيقه كنت عشت فتره من الوقت في كندا. وهناك في كندا زي ما حضراتكم عارفين ان درجه الحراره طبعا في الشتاء ممكن بتوصل ماينس 40 وماينس 45. الجو بيبقى صعب جدا هناك. فجزء كبير جدا من وقتهم بيبقى اندور، يعني بيبقوا داخل البيت، داخل المولز، داخل المباني. فلقيت هناك ان جزء كبير جدا من الكنديين بيعرفوا يعملوا رياضه الايس سكيتنج او اللي هي بتبقى التزحلق على الجليد. فانا قلت والله طب ما انا كمان اجرب، احط جول لنفسي، احط هدف لنفسي ان انا اتعلم كمان الايس سكيتنج. ورحت بالفعل لمكان متخصص بيعلم الايس سكيتنج، وبدات ان انا اسجل في هذا المكان. ولقيت ان الموضوع لطيف جدا. سجلت يعني في كورس جماعي في 15 متدرب تقريبا، ومعانا في 3 مدربين، يعني كل مدرب تقريبا واخد 5 من المتدربين. وكنت اكسايتد جدا. بصوا بقى الجزء بتاع الموتيفيشن، كنت اكسايتد جدا، يعني كنت متحمس وكنت يعني عندي التحفيز الذاتي عالي قوي. اتفرجت في التلفزيون على ناس بتعمل ايس سكيتنج. فالموضوع بالنسبه لي يعني كان الموتيفيشن الكيرف بتاعه كان عالي جدا في البدايه قبل ما ابدا الكورس. ورحت الحقيقه الكورس في اول سيشن، واثناء السيشن كانت لمده ساعه وقعت 3 مرات. وكان في حتى بنت معانا وقعت وجات لها اصابه في رجليها كبيره الحقيقه، وكلموا الاسعاف والاسعاف جات لها. فجيت في اخر السيشن الموتيفيشن الكيرف نزل خالص لتحت، ما بقاش عالي زي ما كنت رايح وبادئ السيشن. وقعت البنت دي كمان اتصابت. يعني قفلت خالص من موضوع الايس سكيتنج، وقررت بيني وبين نفسي ان انا ما اتعلمش ايس سكيتنج خالص. اللي حصل هنا يا جماعه ايه؟ ان البلان قد تكون ما كانتش كويسه، مش احسن حاجه، وكمان الجول انا ما وصلتلوش او ما حققتوش. عشان كده هاخدكم كده على البورد نبص على الكود اللطيفه دي. الكود بتقول لنا ايه؟ بتقول لنا if the plan doesn't work change the plan but never the goal. اللي قال لنا الكلام ده دانيال هيرست، هو مؤلف اوثر. فلو انا ما حققتش الهدف بتاعي، ناس كتيره جدا بتبقى مثلا عايزه تتعلم لغه، عايزه تتعلم رياضه جديده، وتبقى في الاول اكسايتد قوي، وبيجي مع الوقت مره الثانيه الثالثه ما بيكملش. خلاص. فهنا قد يكون واحد من الاسباب، الريسيرش كمان حتى بيقول لنا هذا الكلام، قد يكون هما ما حطوش بلان اصلا، او قد تكون البلان اللي اتحطت قد تكون بلان مش مظبوطه. يعني الجزء بتاع الافشنسي، الطريقه، لو تفتكروا في فيديو، لو ترجعوا ورا شويه كنت كلمتكم عن الفرق ما بين efficiency او الكفاءه والفاعليه. فقد تكون في اللحظه دي زي ما حصل معايا في القصه، الافشنسي عندي او الكفاءه عندي او الواي، الطريقه. دايما الافشنسي بتتكلم عن طريقه تحقيق الهدف. قد تكون الطريقه ما كانتش صح، فده اللي ادى الى ان الهدف ما اتحققش. فلو انت مريت بسيتويشن مماثل، لو سمحت ما تغيرش الهدف، لكن غير البلان نفسها. وده اللي انا عملته الحقيقه في اللقطه بقى الثانيه اللي بعد كده، اني قررت بعد كده اني اسجل في كورس 1 تو 1 برايفت ترينر. بدات فعلا الكورس مره واحده بس في الاسبوع، قعدت لمده سنه. حصل يعني جامب، قفزه كبيره جدا في البرفورمانس بتاعي. وده اللي قلت لكم عليه في موضوع الديسيبلين. ديسيبلين بيؤدي الى ايه؟ بيؤدي الى هابتس. الموضوع بقى هابت، كل اسبوع بروح مره في الاسبوع، والهابتس دي عملت كونسيستنسي، بقى في استمراريه، والكونسيستنسي دي عملت جروث وعملت نمو، وتحقق الهدف وادائي
بقى الحمد لله افضل بكتير جدا طبعا من بدايه السنه. نصيحه تانية خلي بالكم منها وانتوا بتشتغلوا على تحقيق اي اهداف، بنقول دايما what works for others might not work for you. الشباب اللي كانوا معايا في الجروب سيشن في الاول في الايس سكيتنج قد يكون اتعلموا وقد يكون الدنيا مشيت معاهم والموضوع كان لطيف جدا. يعني مش معنى ان هم نجحوا وان انا ما قدرتش اوصل ان في غلطه عندهم او غلطه عندي او لا. ما تقارنش ما بينك وما بين الاخرين. ممكن البلان بتاعت حد تاني تمشي معاهم وما تمشيش معاك، والعكس صحيح، ده بيحصل برضه. حاجه ثالثه برضه مهمه قوي عايز اقول لكم عليها، غير تغيير بلان وغير ان الحاجه ممكن تمشي مع حد وما تمشيش مع حد تاني، مهم قوي في اي ليرنينج بروسيس ان يبقى فيه ترايل اند ايرور. محاوله، بغلط، تمام، وبعدين بصلح، بقعد بشوف انا غلطت في ايه الحاجه اللي انا محتاج ان انا اصلحها. التجربه، هذه التجربه والخطا ده بيعتبر بالنسبه لي اتس ليرنينج اكسبيرينس، دي خبره في التعلم مهمه جدا. يبقى عشان نختصر 3 حاجات مهمه قوي: change the plan, not never the goal. الحاجه اللي بتمشي مع الاخرين ممكن ما تمشيش معايا، فدونت كومبير، ما تقعدش تعمل مقارنات. الحاجه الثالثه، حط في اعتبارك دايما ان اذا وقعت مره ده شيء طبيعي جدا. التجربه، الترايل دي مهمه جدا، والايرور احنا بنتعلم من اخطائنا ونقعد كده ونشوف احنا اخطأنا ليه ونحلل هذا الكلام. فدول 3 حاجات مهمين جدا